عام مضى وأنا لا زلت منتظرا هنا، متشبثا بدعائي: ربنا من قبرهم أخرج لنا شيئا يسكن أننا، صوتا يحرك سمعنا، عطرا جميلا يحيينا. بفراقهم حتى القبور تيقنت نحن الذي متنا. هو العمر مو بالنفس يحسب، صدق بالعشرة، أو عمر اللي يشيع والده ينتهي بآخر نظرة. فارغ يرد مثل النعش، مليان ذكرى وحسرة، مثل الرماد المنتظر نفخة منية الطشرة. يبلش نهاره وينتهي بين القبر والحضرة، وينام مو من التعب، بلكت حلم منتظرة، بلكت تصح فرصة ويهل بالطيف يشتم عطرة. ما يعرف فراق الأبو الما شاف صورة قبره. ساعتها يصغر عالم أو جنها القبور تعصره، أو يرد صغير وينتحب مثل الطفل على الفطرة. هنا يصح معنى اليتم، وهنا يحد بظهره، وهنا يهد آخر نفس بس ابو حسين يحضره. وهنا أهمية علي، إش ما كبر بينا الجرح بجفوف رأسا يبره. حق الموت عرفه بس مريده، إلي الفوق شفي بس مريده. العمر يندار طوعا بس مريده، موش تراب قبرت هي لدي، موش تراب قبرت هي لدي.